صباح السعادة على قلوبكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبأحسن حال. كتير مننا بيحب ياخد أفكار لاستغلال المساحات الشقق الصغيرة، وبالذات لما يكون في شقق الإسكان الاجتماعي. جبت لكم النهاردة مجموعة من الأفكار كده بسيطة ورقيقة، وفي نفس الوقت استغلت المساحة كويس جدا. يعني العرايس في الشقق دي ما شاء الله عليهم أفكارهم حلوة جدا، فحبينا نستفيد بقى ونفيد بعض كده بالأفكار الحلوة دي. لو انتي شقتك إسكان اجتماعي تقدري تنفذي الأفكار دي، لأنها بجد جميلة جدا وموفرة في المساحة قوي. فيديو النهاردة من عند ايتن عبده، ما شاء الله عليها. هي بتفرش شقق العرايس. صفحتها اسمها فرش عرايس للسوايسة، وده الرقم بتاعها لو حابين تكلموها او تتواصلوا معاها. اول حاجة كده قبل ما نبتدي في الفيديو، ربنا يبارك لاصحاب الشقة يا رب ويرزقهم خيرها يا رب دايما، وبالذرية الصالحة ان شاء الله. اول فكرة معانا هي الفكرة دي، بصراحة فكرة جميلة جدا ودخلت قلبي كده. عايزة اقول لكم، شايفين شكل الدولاب دوت؟ الدولاب ده مش موجود في الأوضة، الدولاب موجود في الأوضة التانية. ازاي؟ الغرفة دي مفروض ان هي غرفة الاطفال مش غرفة النوم اللي هي اكبر مساحة. طبعا بيبقى فيه غرفتين للاطفال وغرفة تالتة غرفة نوم. العروسة هنا عملت غرفة الاطفال هي غرفة النوم. اخدت من الغرفة اللي جنبها، اخدت يعني تقريبا 60 سنتي كده عمق الدولاب، ومفيش في الأوضة غير الواجهة بتاعة الدولاب. زي ما انتوا شايفين شكله شيك ورقيق جدا، وفي نفس الوقت الغرفة دي كلها معمولة عمولة، لان طبعا دوت هيوفر معاكي في المساحة. زي ما احنا شايفين المساحة ما بين الكومود والسرير والتسريحة، في مساحة للحركة كويسة جدا. كمان ما بين السرير والدولاب ما شاء الله مساحة حلوة قوي. كمان الفكرة التانية اللي عجبتني هي التسريحة المعلقة والنص المراية، ومستغلة نص الحيطة للشاشة. دي كانت اول افكار معانا. تاني فكرة بقى في الشقة دي، انها ما شاء الله قدرت تعمل الدريسنج في غرفة الاسكان الاجتماعي او شقق الاسكان الاجتماعي. طبعا ده بيبقى صعب شوية، لان انتي محتاجة غرفة اطفال وغرفة نوم وليفنج وكذا حاجة مع بعض، فالمساحة تبقى صغيرة ان انتي تقدري تعملي ده كله، هيبقى صعب شوية. بس هي ما شاء الله استغلت الفكرة في ان هي تعمل غرفة نوم، والغرفة بتاعة الاطفال اللي هي التالتة فتحتها على غرفة النوم، بقت دريسنج روم. وفي نفس الوقت غرفة لأوضة الأطفال، وبدأ بديل لغرفة الليفينج روم، عملت ركنة في الصالة جنب السفرة والنيش. طبعا ما شاء الله العروسة استغلت المساحة، وفي نفس الوقت استغلت الغرفة التالتة ان هي تعملها دريسنج روم، وفي نفس الوقت غرفة النوم ما يبقاش فيها حاجات كتير، وفيها مساحة للحركة حلوة قوي. كمان الخلفية بتاعت ورا السرير شكلها حلو قوي ما شاء الله، اللهم بارك. ربنا يبارك لهم في حاجتهم يا رب كده ويمتعهم بيها ان شاء الله. اول حاجه كده ده شكل الباب بتاع غرفه الدريسنج روم، ما شاء الله. يعني الاختيارات بتاعه الالوان، تناسق الالوان ما شاء الله، ربنا يبارك لهم يا رب. كل حاجه شكلها هادي ورقيق وفي نفس الوقت شيك جدا. تمام. ده شكل غرفه الدريسنج بقى. السجاده بالباف بتاع المرايه. المرايه طبعا كلها لايت كده شكلها حلو. كمان العروسه كانت جايبه الفراشات دي من شي ان. هي لونها جولد، وفي منها كمان الاسود، بس الاسود تقريبا حطيته في مكان تاني. ما شاء الله اللهم بارك. الحاجات جميلة، وربنا يمتع العروسة يا رب بحاجتها. كمان الفراشات دي شكلها لذيذ قوي، مديه روح للغرفة كده لذيذة. كمان هي ما شاء الله ايتن الله اكبر عليها، رصة كل حاجة بشكل كده لذيذ، وفي نفس الوقت شكلها حلو. عايزه اقول لكم ما شاء الله اللهم بارك. يعني يعتبر دريسنج روم شايل كل حاجه بقى. البطاطين حتى، بصوا رصه البطاطين رصها حلو، وفي نفس الوقت فيها شكل كده. آه لا ما شاء الله شكلها لذيذ جدا. والشنطه بقى بالشوز بتاعتها، اللهم بارك. ربنا يبارك للعروسه في حاجتها يا رب وتتهنى بيها. هنا بقى غرفة النوم بتبقى العادي ان هي بتبقى السرير تحت الشباك. بس المشكلة بقى هنا السرير اللي هو بيبقى المجنح ده، اللي هو بيبقى الجناب بتاعته عريضة مع السرير شوية. للأسف بتخرج السرير بعيد عن الحيطة شوية، فما تقدريش ان انت تحطي السرير جنب الحيطة. فدي بتبقى الى حد ما مشكلة، بس انا مش شايفاها مشكلة بصراحة، انا شايفاها حلوة. ان هي تدي مساحة على الجنبين كده ما بين السرير، وفي نفس الوقت تحس ان السرير موجود في نص الغرفة، مش مزنوق جنب الحيطة. تمام تمام.
بس خلّي بالِك برضه إن مهما كان شكلها حلو إن السرير يبقى موجود في النُص، كمان إن الشوية اللي خرجوا من السرير من جنب الحيطة دي الكام سنتي دول، بيضيّقوا الجزء الجنب ما بين السرير والدولاب، طبعًا عشان الحركة داخلة بتجيبي حاجة من الدولاب، الحركة دي بتبقى صغيّرة شوية وأنا هاوريها لكم دلوقتي، يعني هتيجي معانا دلوقتي إن هي إيه، مساحة صغيرة أوي على فكرة، يعني صغيرة جدًا إن هي تتحرك وتروح وتيجي فيها جنب الدولاب، تمام. المفرش ما شاء الله اللي هو الشكل ورق الشجر دي شكلها شيك وحلو أوي. كده بقى شكل الأوضة، الغرفة بتبقى الدولاب والسرير وجنبه الاتنين كومود، كمان التسريحة الله أكبر فرشها لها حلو أوي، مش بقى إن هو كله مفروش مع بعض لأ، هي جايبة المنظمات دي شكلها حلو ولذيذ وفي نفس الوقت كل حاجة متنسقة جنب بعضها فشكلها ما شاء الله يعني، هي فرشها كله الله أكبر، تمام. بصوا كده المساحة صغيرة قد ايه ما بين الدولاب والسرير، يعني الحركة قليلة جدا ما فيهاش، يعني قليلة أوي، هي تقريبا كمان السجاد تحت السرير من كتر ما مفيش مساحة ومفيش حركة. بصوا هنا المسافة شكرا مفيش، تمام، تمام. تالت فكرة معانا بقى هي الشقة دي ما شاء الله المساحة طبعا لأن بتبقى الأوض صغيرة، فعملوا بقى في أوضة النوم إن الباب يتفتح لبره، بصوا شكلها حلو ما شاء الله، وفي نفس الوقت المكان المساحة اللي هياخدها الباب علشان يفتح لجوه، لأ هُم حطوا فيها الكومود والسرير، فبقت دخلتها في نفس الوقت مرتاحة، وفي نفس الوقت استغلوا المساحة اللي من جوه إن يبقى فيها الحركة مريحة ما بين الدولاب والسرير، وفي نفس الوقت دخلة الباب، فما شاء الله كلها الأوضة متناسقة كده، وقدروا يستغلوا المساحة، وفي نفس الوقت إن هُم يحطوا كل اللي عايزينه. تاني فكرة هي فكرة التسريحة الجاية بزاوية الحيطة، إن هي مش واخدة مكان أو مش عريضة أوي، وفي نفس الوقت هي شايلة كل الحاجات بتاعتها، كل الmakeup بتاعها وكل حاجة هي تقدر تستخدمها، لأ ما شاء الله يعني تخطيط هندسي كده، لو تاخدي فكرة أو فكرتين من الفيديو بتاع النهارده هتستفيدي منه كتير، لأن الأفكار دي مش بس إن كل واحد بيعمل فكرة بمزاجه أو زي ما هو عايز، لأ انتِ كمان بتستفيدي منها إن انتِ هتشوفي بقى أقدر أعملها فين، هتناسبني فين، هتوفر لي مساحة إزاي في شقق الإسكان، لأنها طبعًا مساحتها صغيرة، فكل دي أفكار حلوة، كمان إن البوف يخش بقى جوه ال التسريحة برضه هيوفر في المساحة. فما شاء الله كلها أفكار حلوة، أتمنى إن انتوا تكونوا خدتوا منها فكرة يعني فكرة أو فكرتين كده تقدري تستغليها في شقتك لو انتي شقتك من شقق الإسكان الاجتماعي. دي طريقة الرص بتاعت أيتن عبده ما شاء الله عليها يعني، مبتكرة جدا في الشكل الرص الملابس طبعا والفوط بقى والبطاطين الحاجات دي كلها بتاعت العرايس اللي احنا عارفينها، ربنا يبارك لأصحاب الشقق دي كلها يا رب ويزيدهم عليها كمان. أتمنى يكون الفيديو النهارده عجبكم واستفدتوا منه، ما تنسونيش بقى لايك واشتراك للقناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد بإذن الله. كمان أتمنى منكم دعوة حلوة لاخواتنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويعزهم يا رب، ادعوا لهم في الكومنتات أو ادعوا لهم عامة، يعني ربنا يقويهم وينصرهم يا رب.